الحمد لله الذي رزقنا، الحمد لله الذي أتم علينا الصحة والعافية، الحمد لله أعاننا على صيام رمضان، الحمد لله أعاننا على قراءة وتدبر القرآن، الحمد لله أعاننا على إقامة الصلوات، الحمد لله رب العالمين حمدا حمدا، لك الحمد إلهنا ومولانا، لك الشكر إلهنا ومولانا، نستغفرك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم ونتوب إليك.